मोहम्मद सादिक पुरनवी वो आए और अरबी ज़बान में अपनी तकरीर हम सामईन के सामने पेश की। अल्हम्दुलिल्लाह जअल al-हाफ़िज़ीन अला सलाति अजरन अज़ीमा व अअद्द लहुम फ़ी जन्नातिल फ़िरदौस नईमन मुक़ीमा व अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बाद। अल्लाह तबारक व तआला फ़िल क़ुरानिल करीम अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वअक़ीमुस सलाता व ला तकूनु मिनल मुश्रिकीन। वक़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम العهد الذي بيننا وبينه الصلاة فمن تركها فقد كفر رواه الترمذي هذا حديث صحيح. أيها الإخوة، الصلاة لغة الدعاء. قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم وصل عليهم إن الصلاة سكن له. والصلاة الشرع أقوال وأعمال مخصوصة مفتتحة بالتكبير مختتمة بالتسليم، وسميت صلاة اشتمالها على الدعاء. وإن الصلاة لها أهمية بالغة في أمر الإسلام وهي عماد الدين، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم رأس أمر الإسلام وعمده الصلاة وذروة سلامه الجهاد وأعظم أركان الإسلام. من حافظ عليها فهو السعيد ومن أعطاها فهو الشقي العظيم. وقد أمر الله تعالى بالمحافظة عليها في آية كثيرة. قال تعالى حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. وقال في موضع آخر إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا، أي مفروضا في وقتها ولا يجوز التأخير عن وقتها، كما لا يصح تقديمها قبل وقتها، إلا من نسي صلاة فليصليها إذا ذكرها، لحديث أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه من نسي صلاة فليصلي إذا ذكرها لا كفارة لها إلا ذلك. أيها الشباب المسلم، إن الله تبارك وتعالى يقول وأقم الصلاة لذكري، وقد وعد الله المحافظين على الصلاة بالسلامة والكرامة في الدنيا والآخرة، إلى بقوله عز وجل إن الإنسان خلق هلوعا وإذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون، إلى قوله عز وجل والذين هم على صلاتهم يحافظون أولئك في جنات مكرمون. وقال تعالى في موضع آخر وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. وقال عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنه قال سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم أي العمل أفضل؟ قال الصلاة على ميقاتها. قلت ثم أي؟ قال بر الوالدين. قلت ثم أي؟ قال الجهاد في سبيل الله. أخي في الله، ومن المحافظة على الصلاة أداؤها في وقتها مع الجماعة في المساجد حيث يؤذن لها. قال تعالى حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين.